السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا جميعًا بخير. النهارده إن شاء الله هنشتغل مع بعض شنطة ترندي سهلة وبسيطة كده إن شاء الله كده يا رب تعجبكم. لو لسه بتشوفوني لأول مرة وحابين تستفيدوا من المحتوى، ما تنسوش دلوقتي تنزلوا تضغطوا على كلمة اشتراك، وأهم حاجة تفعلوا الجرس. كمان ما تنسوش لو الفيديو عجبكم تضغطوا لي كده على اللايك وتشجعوني كده بكومنت وشير مع الأصحاب كده علشان الكل يستفيد. يلا كده بينا نبدأ على فيديو النهارده ونقول بسم الله. الخيط اللي أنا هاستخدمه النهارده هو خيط رودكس، الدرجة بتاعته لون بني، وهنحتاج لماركر، وكمان الإبرة اللي أنا هاستخدمها مع الخيط ده إبرة مقاس رقم 4، وهنحتاج مازورة للقياس. هابدأ إن أنا أعمل عقدة بداية واشتغل سلسلة طولها 8 سنتي. كده أنا اشتغلت سلسلة بطول 8 سنتي. هابدأ إن أنا أرتفع سلسلة وهلف الشغل. شايفين الارتفاعات اللي ورا دي هي اللي أنا هشتغل فيها. هروح في ظهر السلسلة التانية وابدأ إن أنا أشتغل غرز حشو. فوق كل غرزة كده هشتغل غرزة حشو بالشكل ده. هخلص كده لحد ما اوصل لاخر السطر. انا كده خلاص جيت لاخر السطر. دلوقتي هبدأ ان انا ارتفع سلسلة، هلف الشغل، وتحت الحلقتين هبدأ اشتغل غرزة حشو. تحت الحلقتين غرزة حشو. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هفضل شغالة كده غرز حشو لحد ما اوصل لاخر السطر، وبعدين ارتفع سلسلة والف الشغل وابدأ اشتغل برضو بنفس الطريقة لحد ما ارتفع كده عدد من السطور، وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما ارتفعت عدد من السطور. عدد السطور اللي انا ارتفعتها كان 23 سطر. عايزة اديكوا مقاس الارتفاع بتاع القاعدة. هنا 15.5 او قبل ال16 بحاجة بسيطة. تمام. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنبدأ ان احنا نحوط القطعة دي بغرز حشو. في اخر غرزة كده انا اشتغلتها هشتغل كمان غرزة حشو. غرزة الحشو دي هعلمها بالماركر عشان تعتبر دي اول غرزة في بداية كل دور معايا. شايفين الحلقة اللي جاية بميل دي؟ هبدأ ان انا ادخل كده تحت الحلقة الاولى دي والحلقة اللي وراها. مش بدخل تحت الغرزة كلها عشان ما يحصليش فراغ جامد في المكان ده. هلاقي عقدة هدخل تحتها كده واشتغل حشو. الحلقة اللي جاية بميل بدخل تحت الضلعين اللي فوق دول واشتغل حشو. عقدة اشتغل حشو. يبقى هكمل كده لحد ما اوصل للزاوية التانية. هنا هخلص وارجع لكم. انا كده خلاص اشتغلت فوق كل الغرز غرزة حشو. دلوقتي هنيجي بقى في الجزء ده وهنشتغل برضو فوقه غرز حشو. خدوا بالكم ان اول غرزة من الغرز اللي هنا هشتغل فيها 2 حشو. يعني في الغرزة اللي في الزاوية دي هشتغلها تزايد، وهاخد طرف البداية ده اشتغل عليه. اول غرزة، تاني غرزة في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. وهبدأ ان انا اشتغل بنفس الطريقة ان انا فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما بوصل لاخر غرزة هنا بشتغل فيها غرزتين حشو. وابدأ ان انا اشتغل برضو بنفس الطريقة فوق كل غرزة غرزة حشو. وفي الزاوية هنا برضو اللي في الناحية دي اشتغل غرزتين حشو واكمل باقي السطر غرز حشو لحد ما بوصل للماركر هنا. هخلص كده وارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما حوضت كل القطعة بغرز الحشو. عايزة اديكم المقاس بقى بعد ما خلصنا كده القاعدة.
17 سنتي، والعرض 10.5. طيب دلوقتي هنشتغل سطر كمان بس من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية. بدخل كده في الحلقة دي وباخد كمان الحلقة اللي تحتها دي واسحب الخيط واشتغل حشو. احنا كل ده لسه بنأسس للغرزة بتاعتنا، يعني ما اشتغلناهاش لسه. فهنبدأ نشتغل السطر ده حشو في الحلقة الخلفية وباخد كمان الحلقة اللي تحتها بدون اي تزايدات خالص. هفضل شغالة كده داير ما يدور القاعدة لحد ما بوصل للماركر هنا، وبعدين ارجع لكم. خلاص بعد ما اشتغلت في الحلقة الخلفية والحلقة كمان اللي تحتها، اخر غرزة عندي دي هعلمها بالماركر. يعني اخر غرزة انا اشتغلتها هعلمها بالماركر. ناخد بالنا كده مع بعض هنشتغل ازاي. اول غرزة دي هدخل فيها كده وهقفل بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة، وفي نفس مكان الماركر ده هشتغل غرزة حشو. يبقى دي كده اول غرزة معايا. شايفين الضلع اللي اتكون وانا بشتغل غرزة الحشو ده؟ هبدأ ان انا ادخل فيه كده واروح للغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واطلع معايا 3 لفات على الابرة، بلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هبدأ اكرر. شايفين عندي 3 اضلاع، هدخل في الضلع الثالث ده واروح في الغرزة اللي عليها الدور، اسحب الخيط واطلع معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هبدأ ان انا اكرر ادخل في الضلع الثالث، بيبقى عندي 3 اضلاع اهو، 1 2 3. بدخل في الضلع الثالث ده وادخل في الغرزة اللي عليها الدور تحت الحلقتين، هلف الخيط واطلع معايا 3 لفات، هلف الخيط اطلع من ال3 مرة واحدة. يبقى انا هبدأ ان انا اكرر كده بنفس الطريقة لحد ما بوصل لاخر السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص جيت لاخر السطر، لسه عندي اخر غرزة اهي. هدخل في الضلع الثالث ده وادخل في اخر غرزة، هسحب الخيط واطلع، بعدين اطلع من ال3 لفات مرة واحدة. اخر غرزة في السطر دي هعلمها بالماركر. دلوقتي هنقفل السطر، هدخل في الضلع الثالث ده وهروح في اول غرزة، هسحب الخيط واطلع كمان من الحلقتين اللي موجودين على الابرة. يبقى انا كده قفلت السطر. هرتفع سلسلة. دلوقتي هنبدأ ان احنا نشتغل السطر التاني. السطر التاني لما نيجي نشتغله مش هنشتغل على وش الشغل، لا هنقلب كده الشغل. واول غرزة عندي هي اللي فيها الماركر دي. شايفين الغرزة دي انا ماليش دعوة بيها، دي الغرزة اللي هي المنزلقة اللي احنا عملناها بالطريقة اللي احنا قفلنا بيها السطر، ماليش دعوة بيها، ما اروحش اشتغل فيها عشان ما يحصلش معايا تزايد. هروح للغرزة اللي فيها الماركر، هبدأ ان انا شايفين الخيط كده فوق الابرة، هروح في اول غرزة بدخل تحت ال3 حلقات، اسحب الخيط واشتغل غرزة الحشو. تمام. هبدأ ان انا اشيل الماركر وبرضو احطه في اول غرزة كده انا اشتغلتها. طيب شايفين عندي هنا كده الضلع ده، انا عندي ضلعين، واحد اهو التاني اهو. شايفين عندي ضلع اهو والتاني اهو. شايفين هو بيكون ظاهر، يعني بيكون باين جدا. فعندي اول ضلع وتاني ضلع، انا بدخل في الضلع التاني ده زي بالظبط ما كنا بنشتغل على وش الشغل.
فهدخل في الضلع ده كده، بس الفرق ان انا بشتغل في الاتجاه المعاكس. دخلت في الحلقة دي هبدأ ادخل في الغرزة اللي عليها الدور تحت ال3 حلقات. شايفين حرف الفي والحلقة كمان اللي تحته دي، حرف الفي اهو والحلقة اللي تحته. هلف الخيط واطلع كده في الاتجاه المعاكس، الف الخيط واطلع من ال3 حلقات. اتكون عندي 3 حلقات، 1 2 3. هدخل في الحلقة الثالثة دي واروح للغرزة اللي عليها الدور، الف الخيط على الابرة كده واطلع في الاتجاه المعاكس، ارتفع بارتفاع الغرزة، الف الخيط، اطلع من كل الحلقات مرة واحدة. هبدأ ان انا اكرر الحلقة الاخيرة اهي، هدخل من تحتها وادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واطلع في الاتجاه المعاكس، الف الخيط على الابرة واطلع من ال3 لفات. شايفين 3 حلقات، 1 2 3. التالتة دي هي اللي انا بدخل فيها، اللي على الطرف خالص، بدخل تحت الحلقة، الخيط بيكون فوق الابرة، بنزل كده للغرزة اللي عليها الدور، وبعدين اخد لفة كده على الابرة واسحب في الاتجاه المعاكس، الف الخيط واطلع من 3 حلقات مرة واحدة. ابدأ ان انا اكرر بالشكل ده. موضوع سهل جدا، اول ما تبدأوا تشتغلوا الغرزة هتلاقوا ايدكم جرت في الغرزة على طول، ما تقلقوش. بالشكل ده كل 3 حلقات بيتكونوا، بروح لاخر حلقة فيها وادخل في الغرزة اللي بعدها، الف الخيط واطلع في الاتجاه المعاكس، الف الخيط اطلع من ال3 حلقات. طيب هفضل مكملة كده لحد ما بوصل لاخر السطر. هخلص كده وارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت كل السطر. كان السطر ده بنشتغله على ظهر الشغل. انا عندي هنا اخر غرزة هي هنشتغلها مع بعض. نشيل الماركر، هبدأ ادخل في الحلقة اللي في الطرف دي وادخل في الغرزة الأخيرة، أسحب الخيط واطلع، أسحب الخيط واطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. هبدأ أدخل. أهم حاجة لما أشتغل الغرزة الأخيرة دي منساش إن أنا أحط الماركر فيها. هبدأ دلوقتي إن أنا أقفل السطر، بدخل في الحلقة الثالثة دي وبدخل في أول غرزة، هسحب الخيط في الاتجاه المعاكس. الحلقة دي هطلعها من الحلقتين اللي على الإبرة بالشكل ده. هبدأ إن أنا أرتفع سلسلة وهلف الشغل. دلوقتي لما باجي هشتغل على وش الشغل. دي أول غرزة معايا، هروح كده واشتغل غرزة حشو. أهم حاجة منساش إن أنا أشيل الماركر وأحطه تاني في أول غرزة أنا اشتغلتها بالشكل ده. هبدأ أدخل في الضلع هنا اللي في الطرف ده واروح في الغرزة اللي بعدها. طبعا بدخل تحت حرف الفي والحلقة كمان اللي تحتها، يعني بدخل في الضلع ده واروح في، شايفين حرف الفي اهو، تحته كمان في ضلع. شايفين اهو، هوريهولكوا اكتر. شايفين حرف الفي اهو، تحته على طول في كمان ضلع بيكون باين خالص. فانا هدخل في الضلع ده وادخل تحت الغرزة كاملة. تحت الغرزة كاملة دي يعني باخد حرف الفي والضلع اللي انا بقول لكم عليه ده، واطلع كده واسحب واطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. هبدأ ان انا اكرر. هدخل في الحلقة دي وادخل في الغرزة اللي عليها الدور بالشكل ده. كل اللي انا بقى هعمله ان انا هفضل اكرر كده وارتفع بعدد من السطور لحد ما اوصل للارتفاع المناسب، وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا كده بعد ما ارتفعت عدد من السطور، عدد السطور اللي انا ارتفعتها هنا كان 16 سطر. دلوقتي هنبدأ نشتغل سطر من غرزة الحشو. هرتفع هنا سلسلة، برضو قفلت السطر بنفس الطريقة، وهبدأ ان انا اشيل الماركر
من اول غرزة واشتغل غرزة حشو. وما انساش برضو ان انا احط الماركر تاني مكانه. هبدأ ان انا كده فوق كل غرزة اشتغل غرزة حشو واحدة لحد ما بوصل لاخر السطر. انا هنا كده خلاص بعد ما خلصت كل السطر من غرزة الحشو، دلوقتي جيت في اخر غرزة وبعد ما اشتغلتها هبدأ ان انا اقطع الخيط وهطلع من هنا كده، وهبدأ بإبرة التنظيف هاجي تحت اول غرزة كده تحت الحلقتين، تحت الحلقتين، وهبدأ ادخل تاني من نفس المكان اللي طالع منه الخيط والحلقة اللي تحته، والحلقة اللي بتكون تحتها دي، زي ما اتعودنا ان احنا نقفل الشنطة بالظبط في فيديوهات كتير قبل كده. تمام. هبدأ دلوقتي ان انا انظف الخيط تحت الغرز. بالشكل ده احنا خلاص نهينا جسم الشنطة من تحت. عايزين بس ايه ان احنا نمددها كده شوية بايدينا بحيث انها تاخد شكل الدوران شوية بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي ان احنا نشتغل بخيط، ممكن تشتغلوا بخيط قطن نفس درجة الشنطة، بس انا ما عنديش خيط قطن فهستخدم خيط كارما انتي بيلينج سوفتي لوكس. الخيط ده الملمس بتاعه ناعم جميل جدا، فانا هشتغل بالخيط ده مع الشنطة. فهنشوف كده دلوقتي هنبدأ نشتغل ازاي. هبدأ ان انا اعمل عقدة بداية. انا الخيط ده هشتغله على فتلتين وبنفس رقم الابرة مقاس رقم 4. هنبدأ نعمل عقدة بداية. ناخد بالنا كده مع بعض هنشتغل ازاي. شايفين غرز الحشو اللي احنا اشتغلناها دي؟ انا هاجي ادخل من تحت حرف الفي واطلع من الغرزة اللي بعدها. هبدأ ان انا اسحب الحلقة دي وارتفع سلسلة. تمام. في نفس الغرزة هدخل مرة كمان واشتغل غرزة حشو. هسحب الخيط كده واشتغل غرزة حشو، ودي هتكون اول غرزة معايا في السطر. هعلمها بالماركر. هبدأ دلوقتي ان انا اشتغل بنفس الطريقة. الغرزة اللي كان طالع منها الخيط هدخل فيها تاني واطلع من الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. المكان اللي انا طالعه منه بالابره، يعني شايفين انا بطلع من الغرزه دي بشتغل فيها مره كمان بس مع الغرزه اللي بعدها. المكان اللي كان اهو شايفين باخد الغرزه دي مع اللي بعدها واشتغل حشو. المكان اللي كان طالع منه الابره بدخل فيه مره كمان واخرج من الغرزه اللي بعدها. شايفين بدخل من هنا واطلع من الغرزه دي. الغرزه اللي انا كنت طالعه منها بدخل فيها تاني وادخل في الغرزه اللي بعدها، يعني بشتغل في الغرزه دي مرتين، مره مع الغرزه اللي قبلها ومره في الغرزه الجديده. باجي كده في ظهر الغرزة بدخل من هنا واطلع من الناحية اللي بعدها واشتغل حشو بالشكل ده. هفضل مكملة كده بنفس الطريقة لحد ما بوصل لنهاية السطر. اخلص وارجع لكم. كده خلاص بعد ما خلصت غرزة الحشو في الخلفية اللي احنا كنا بنشتغلها، دلوقتي هبدأ ان انا اجي في اول غرزة هشيل كده الماركر واشتغل غرزة حشو عادية تحت الحلقتين. السطر ده كمان هشتغله مش هقفل سطر ولا حاجة، انا هشتغل حلزوني. الاول غرزة دي انا هعلمها بالماركر. فالسطر ده هدخل كده تحت الحلقتين لغرزة الحشو وهكمل كمان السطر ده غرزة حشو عادية
وبعدين ارجع لكم. انا جيت لبدايه السطر. الغرزه اللي انا هشتغل بيها هي غرزه السنبله. انا عايزه اقول لكم اللي عايز يكمل بغرزه الحشو مفيش مشكله، بس انا هفضل ان انا اشتغل غرزه السنبله. هبدا ان انا اشيل الماركر ده، وهاجي في اول غرزه كده بدخل في نص حرف الفي، واتاكد ان انا طالعه برضو من حرف الفي من ورا بالشكل ده. اول غرزه دي هعلمها اوريكم برضو اكتر. شايفين كده حرف الفي اهو، عندي حرف في اهو، انا بدخل في نصه من هنا، وبرضو عندي من ظهر الغرزه بيكون في حرف في. شايفين عندي برضو من ظهر الغرزه حرف في بطلع منه من ورا، يبقى انا بدخل في حرف الفي اللي قدام وبطلع من حرف الفي اللي في الظهر. تمام، يبقى بدخل في نص حرف الفي وبتاكد ان انا خارجه برضو من ورا من حرف الفي عشان يديني الشكل المظبوط للغرزه. تمام، الغرزه اللي بعدها حرف الفي اهو، هدخل فيه واتاكد ان انا خارجه برضو من حرف الفي اللي ورا. شايفين اهو حرف الفي اهو، هسحب الخيط واطلع واكمل غرزه الحشو بتاعتي. الغرزه اللي بعدها لو شايفين ان الغرزه دي مثلا حد هيبقى صعب عليه او حد مبتدئ او حاجه، ممكن يشتغل بغرزه الحشو العاديه. انا بدخل في حرف الفي كده، بدخل في نص الغرزه، شايفين باينه اهي خالص. هدخل في النص كده واطلع من الناحيه التانيه برضو، هتلاقوا حرف الفي اهو اهو، والضلع التاني اهو. هسحب الخيط واكمل الغرزه بتاعتي. طيب انا هفضل مكمله بغرزه السنبله كده لحد ما بوصل لاخر السطر، وبعدين برضو ببدا ان انا ارتفع بعدد من السطور من غرزه السنبله. فانا هخلص كده وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا كده بعد ما ارتفعت 12 سطر من غرزه السنبله، ناخد بالنا كده مع بعض هنبدا نشتغل ازاي. احنا دلوقتي هنشتغل الجزء بتاع المشد. انا عندي غرزه الحشو هنا، شايفين حرف الفي ده؟ انا عندي حلقه اماميه وحلقه خلفيه، مش كده؟ عندي حلقه اماميه اهي، وعندي حلقه خلفيه. انا شغلي هيكون في الحلقه الاماميه، يعني هدخل بالابره من هنا كده، شايفين في الاتجاه ده هدخل بالابره من هنا كده. يبقى انا هدخل في الحلقه الاماميه، السطر ده هشتغله في غرزه الحشو الاماميه اهي، شايفين اهي. انا هشيل الماركر هنا وهقفل بغرزه منزلقه. اخر غرزه عندي في السطر يستحسن ان احنا نحط فيها ماركر علشان لو حد لسه مبتدئ او حاجه ما ينساش ويشتغل في غرزه المنزلقه، لان لما بنشتغل غرزه منزلقه بتكون معانا غرزه زياده، فما حدش يتلخبط ويشتغل فيها. هبدا ان انا الف الخيط كده على الابره واجي في الحلقه الاماميه الاول غرزه في نفس المكان كده اللي انا قفلت فيه بمنزلقه، واشتغل غرزه عمود. هلف الخيط على الابره واروح في الحلقه الاماميه لغرزه الحشو واشتغل عمود. يبقى انا السطر ده هشتغله في الحلقه الاماميه بغرزه العمود. هكمل كده بنفس الطريقه لحد ما اوصل لاخر السطر. انا كده خلاص بعد ما خلصت كل السطر من غرزه العمود في الحلقه الاماميه. دلوقتي هنشوف هنشتغل مع بعض ازاي. شايفين كده اول عمود احنا اشتغلناه، هدخل كده تحت الحلقتين وهقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده.
إحنا كنا بنشتغل في الحلقة الأمامية، السطر ده هنيجي نشتغل في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو في السطر اللي فات. شايفين كده الحلقة دي طبعًا دي أول غرزة إحنا اشتغلنا فيها عمود، يا ريت تعلموها علشان ما تتلخبطوش وتروحوا تشتغلوا في تاني غرزة على طول. فأنا هنا معايا أول غرزة عمود، تمام؟ فهنبدأ نشتغل في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو اللي كانت في السطر اللي قبله، اللي إحنا كنا اشتغلنا فيها إيه؟ غرزة العمود في السطر ده. هابدأ إن أنا ألِف الخيط كده على الإبرة وأروح في أول غرزة في الحلقة الخلفية بقى لغرزة الحشو وأشتغل عمود. هاروح في الحلقة اللي بعدها أهي، في كل حلقة كده خلفية لغرزة الحشو من السطر اللي قبله هاشتغل فيها غرزة عمود. أنا كده باكوّن المكان اللي أنا هاركّب فيه الشدّاد بتاع الشنطة. هاكمّل كده لحد ما باوصل لآخر السطر وبعدين أرجع له. شايفين اتكوّن عندي فراغ هنا ما بين الاتنين نركّب فيه الشدّاد. هاخلّص كده وبعدين أرجع لكم. أنا كده خلاص بعد ما خلّصت السطر كُلّه من غرزة العمود في الحلقة الخلفية، شايفين الشكل ده كده؟ هو ده المكان اللي هنركّب فيه الشدّاد بتاع الشنطة. طيب ناخد بالنا كده مع بعض هنقفل السطر إزاي. شايفين أول غرزة عمود إحنا اشتغلناها في الحلقة الخلفية أهي، هابدأ إن أنا أدخل فيها تحت الحلقتين وأقفل بغرزة منزلقة. هابدأ دلوقتي إن أنا آخد أول عمود مع أول عمود بغرزة حشو، يعني أنا كده قفلت بغرزة منزلقة، هابدأ آخد أول عمود هنا أدخل تحت الحلقتين وفي نفس العمود الأول واللي قصاده هادخل كده تحت الحلقتين، أبدأ أطلع بالخيط وأشتغل غرزة حشو. غرزة الحشو الأولى دي هنعلمها بالماركر. شايفين بادخل هنا تحت الحلقتين وفي الغرزة اللي قصادها تحت الحلقتين، يعني كل عمود باخده كده قصاد التاني بغرزة حشو. بالشكل ده وادخل في العمود اللي قصاده تحت الحلقتين برضو واشتغل غرزة حشو. بنفس الطريقة دي هافضل مكملة كده لحد ما اوصل لآخر السطر. مش هنقفل بمنزلقة ولا حاجة، أنا هابدأ إن أنا أشتغل على طول بدون قفلة سطر، أشتغل حلزوني كده كام سطر من غرزة السنبلة زي ما اشتغلناها هنا بالضبط، فأنا هارتفع كده بعدد من السطور وبعدين أرجع لكم علشان نكمل مع بعض. أنا كده خلاص بعد ما ارتفعت 3 سطور من غرزة السنبلة، هابدأ دلوقتي إن أنا أشتغل سطر كمان بس من غرزة المنزلقة، يعني هادخل في أول غرزة كده آخد حلقة على الإبرة وأطلع بيها من الحلقة اللي على الإبرة، دي أول غرزة معايا من غرز المنزلقة. ما حدش ينسى إن هو يعلمها بالماركر. هابدأ دلوقتي أروح في الغرزة اللي بعدها برضو وأشتغل منزلقة، ما نشدش إيدينا قوي وإحنا بنشتغل المنزلقة. هكمل كده بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر السطر وبعدين أرجع لكم. أنا كده خلاص بعد ما خلصت كل السطر من غرزة المنزلقة، أنا آخر غرزة طبعا مش بنشتغلها كده، خلاص الخيط خلص معايا. هابدأ إن أنا أطلع بالخيط من هنا كده وبإبرة التنظيف هابدأ إن أنا أقفل السطر بتاعي.
هبدأ اجي كده تحت الحلقتين لأول غرزة منزلقة احنا اشتغلناها، وابدأ ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط بالشكل ده. هبدأ دلوقتي ان انا انضف الخيط تحت الغرز. دلوقتي هنبدأ نعمل المشد للشنطة. احنا ممكن ناخد مقاس دوران الشنطة او نص الشنطة كده. هنا 23 سنتي. طيب هبدأ ان انا اقيس 23 سنتي كده، وهزود كمان 5 سنتي. المقاس ده هتنيه 2 كده بالشكل ده، وابدأ ان انا اقطعها. هعمل منها بنفس المقاس ده. اهم حاجة ما ننساش ان احنا نلسع الخيط. هعمل كمان 3 بنفس المقاس ده. دي واحد، دلوقتي ان انا اخد طرفين بالشكل ده، وبإبرة التنظيف هبدأ ان انا ادخلهم كده. هحاول ان انا اجي في نص الشنطة، تمام، يعني من هنا كده. هبدأ ان انا ادخل. شايفين الجزء اللي احنا كنا اشتغلناه غرزة عمود في الحلقة الأمامية والخلفية؟ هدخل بقى في نص الغرز دي، يعني بين العمود الأمامي اللي أنا اشتغلته في الغرزة الأمامية دي، يعني بين العمود اللي أنا اشتغلته في الحلقة الأمامية وبين العمود اللي أنا اشتغلته في الحلقة الخلفية. نتأكد بس إن احنا داخلين صح بين الغرز. بالشكل ده. هبدأ دلوقتي ان انا امشي بنفس الطريقة كده لحد ما بوصل للناحية التانية. هنا هخلص كده وبعدين ارجع لكم. خلاص بعد ما ركبت الشداد، الناحية التانية برضو من نص الشنطة هعمل نفس الخطوات اللي انا عملتها هنا. قطعنا أربعة من الخيط من بنفس المقاس. هنبدأ دلوقتي برضو نكرر الخطوات دي بس الناحية التانية. عايزة أقول لكم حاجة، لو حد الإبرة بتمسك منه في الشغل، بالإبرة دي كده، شايفين بالإبرة دي كده، ويبدأ إن هو يوسع لنفسه كده. شايفين يدخل بين العمود الناحية دي والناحية دي، يعني شايفين من ورا كده أنا داخلة بين العمود ده والعمود ده بالشكل ده. ونبدأ نمشي الإبرة فوق، اللي هي إبرة التنظيف بالخيط، فوق الإبرة دي من جوه. هتلاقي الموضوع سهل جدا ومش بتاخد مننا وقت، ولا الإبرة تمسك في الخيط من جوه، تمام. فهنبدأ برضو نيجي بالنص الشنطة كده، وابدأ ان انا ادخل بالخيط كده، وابدأ ان انا امشي بنفس الطريقة بالظبط اللي انا عملتها في الناحية هنا. فهخلص كده برضو وهرجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت ركبت الناحيتين. عايزه اوريكم الشكل لما نشد الشداد ده. شايفين شكل الشنطة بجد جميل جدا وكيوتة قوي. دلوقتي بقى هبدأ ان انا الطرف بتاع الخيط ده هعقده كده، الناحية التانية برضو.
هنا كده كمان اشتغلت ايد الشنطة، اشتغلت ايد صغيرة وايد كروس. عايزة اديكم مقاس الايد دي. الايد اللي هي الصغيرة اللي احنا هنحطها جوه الشنطة 43 سنتي. الايد دي 43 سنتي. عايزه اقول لكم ان الايد دي طريقتها انا كنت عاملاها قبل كده في فيديو، فهسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. الايد التانية دي طولها هنا 106. ده شكل الشنطة بعد ما ركبت الايد بالشكل ده. اتمنى كده يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم واستفدتوا منه. وبفكركم كده لو لسه مكملين معايا الفيديو لحد دلوقتي وما اشتركتوش في القناه، يسعدني طبعا انضمامكم للقناه، واهم حاجه ما تنسوش تفعلوا الجرس. ومستنيه كمان رايكم في التعليقات في شنطتنا النهارده. اشوفكم على خير كده في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.